Alhamdulillah, bismillah, tatima ديال les étapes. بالنسبة la deuxième étape, téléchargement des fichiers. فنادي نمشي le site officiel, le bouton download, فقط un clic. فالمكان عندنا les versions actuelles ديال le jQuery user interface. بالنسبة la dernière version est le 1.11.0, c'est une version stable وتستخدم en parallèle مع la version ديال jQuery 1.6 et plus كما عندنا في هذا المكان. فلا بغيت ندير un téléchargement غادي نديفيلي la page وعندنا هنا le bouton download فقط un clic ومن بعد OK. هنا غندير annuler وغادي نعطي une petite explication. فلا درت OK شنو غادي يوقع؟ غادي يعطينا un fichier volumineux بما ان في وسط منه كاع لو كود ديال هاد لي زيفي، كاع لو كود ديال هاد لي ويدجت، وكذلك كاع لو كود ديال هاد لي انتراكسيون بلس كاع لو كود ديال هاد لي ديبوندون. وكاو مثلا غادي نرجع لا بارتي ديمو. وكاو مثلا انا ما غاديش نخدم اساسا بلي انتراكسيون، ما غاديش نخدم بكاع هاد لي ويدجت، غادي نخدم فقط بان سول ويدجت اللي هو اكورديون. ما غاديش نخدم مثلا بهاد لي زيفي. في هاد لو كا او في هاد لا سيتوياسيون غادي نكليكي على داونلود، وفي هاد المكان غادي نديكوشي كاع هاد الاشياء اللي عندي هنايا. باش نديكوشي كاع هاد الاشياء غادي نكليكي على توغل اول ريزولتا تيديكوشي كاع هاد الاشياء كما عندنا هنايا. في هاد الحاله مثلا غادي نخدم فقط بلو ويدجت اكورديون، غادي نكوشي اكورديون هنايا. اون فوا كوشيت اكورديون لاحظوا هنايا باغ ديفو كوشا هاد لي دو يعني ويدجت وكور. ملاحظه هاد لي دو سو سون دي ديبوندون، بمعنى لا بغيت يخدم كوريكتومون هاد لاكورديون خاصني هاد لو ديبوندون اللي هو كور بلس هاد لو ويدجت اللي عندي هنايا. باغ ايغور لا درت بحال هكا عندي ان ميساج هنايا، فمن الاحسن ندير كانسل ونخليها دي ديبوندون باغ ديفو او كاو مثلا كنت غادي نخدم بان سول ويدجت ولا بتخوا ويدجت مثلا. بالنسبه لو تيست ولا لابرونتيساج ديال لو جيكويري يوزر انترفاس ماشي مشكل نخليها توغل اول هنايا كامله بحال هكا. فهنا غادي نديفيلي لا باج ومن بعد كليكي على لو بوطون داونلود اونجستري، غادي اونجستري اوكي، غادي نفضل لو بيرو من بعد اونجستري هنايا سي بون. هنا فندير ريدوير غادي نجيب فقط لو فيشي في لا زون دونجسترمون، بوطون دروا ومن بعد غادي نكسترير نفس البرانسيب، غادي نجيب لو دوسي غير في هاد لا زون دونجسترمون اللي عندي هنايا. فهنا عندي ليديتور هنايا. بالنسبه ليديتور ممكن لكم تخدموا باي ايديتور مثلا اللي تستخدموا به بشكل عادي. فغادي نمشي ندير سيت نوفو سيت غير باش نبوينتي في لو دوسي اللي درت لو تيليشارجمون ولا ليكسترير هنايا. ouvrir sélectionner ومن بعد enregistrer اوكي ماشي مشكل. هنايا سي بون نديفلوبي. غادي ندفع واحد شويه هادو غير باش يبانو لي زيكستونسيون. فهنا سي بون. فهنا عندنا بليزيور فيشي. غادي نبدا بلو فيشي HTML اللي هو index.html ندوبل كليك ومن بعد عندنا بيرسو في وسط فايرفوكس. ريزولتا عندي هنا لو جيكويري يوزر انترفاس، كاين دي ويدجت اللي هما لاكورديون. لاحظوا هنايا كريزولتا لوتو كومبليت لي بوطون، كاين ان افي روفر، هنا ان افي دو كليك. لو ويدجت تابس فهنايا بور لو تيست. لو ويدجت اوبن هنا ديالوج، ولاحظوا بوان فور سي اون فينيتر مودابل اللي يمكن لي ندير ان ديبلاسمون ديالها ويمكن لي نتحكم واش تكون بعد ديبلاسابل ولا نون ديبلاسابل. غندير هنايا كانسل الى غير ذلك. فهنا سي بون. غادي نمشي لا بارتي ديال لو كود. اون ريمارك باش نخدم بلو جيكويري يوزر انترفاس خاصني دي فيشي اكسترن. فهنا لا جيت في لا لين 6 شنو تلقى هنا لو جيكويري سي اس اس، وهنا تنخدمو بهاد لو فيشي اللي عندي هنا. فلا درت اون بوتيت ليكتور تلقى عندي بليزيور فيشي سي اس اس وحنا خدامين فقط بان سول فيشي سي اس اس. هنا لاحظوا index.html وعندنا فقط ان سول فيشي سي اس اس اللي هو جيكويري 8.css، بينما هنا عندنا بليزيور فيشي سي اس اس. اول شيء مثلا نديرو اون بوتيت ديفيرونس ما بين هاد جيكويري سي اس اس وهاد جيكويري هنايا 1000.css. فهنا ندير دوبل كليك، غادي نرجع هاد لونغلي index.html ولاحظوا ان في وسط من هاد جيكويري 8.css. بروميير ديفيرونس او فقط غادي نشوفوا هنايا كيفاش مكتوب هاد لو فيشي. فهنا عندنا ان كومونتير غادي تيقولنا مثلا هاد لو كود يعني ديال لو سيت او تيقولنا مثلا لا ريفيرونس، تيقولنا هنايا لو سيت ديال jQuery.com تيعطينا لا دات بلس دوطخ انفورماسيون. هنا تنلقى ان كومونتير، تنلقى retour à la ligne بمعنى ان سو دو لين كما عندي هنايا بلس دوطخ كومونتير تيكونوا في وسط لو كود كما عندنا في هذا المكان اللي كاين هنا بلس دي زيسباس اللي كاين هنايا. هذا بالنسبه للفيشي اللي هو jQuery.css كما عندي هنايا. بالنسبه لوطر فيشي اللي هو jQuery.min.css غادي نكليكي هنايا ولاحظوا لا ديفيرونس. هنا كاين فقط لو ميم كومونتير ولكن في وسط لو كود ما عندناش ان كومونتير.
plus force le code maintenant j'ai un retour à la ligne résultat لاحظوا هنايا بالنسبه لا taille هذا le fichier اللي هنايا affiché la taille ديالو 28 كيلو بينما هذا اللي فوسط منه commentaire plus saut de ligne la taille ديالو 33 كيلو بعض الاحيان تنخدموا بهذا لو تيب دو فيشي هنايا لما كناش غادي نديرو دي موديفيكاسيون فتنبحوا ان اسباس كما عندنا هنايا في وسط لو سيرفر مثلا هذا تيدير فقط 28 كيلو هنايا وكاو مثلا بغينا نديرو ليكتور ديال لو كود بغينا نعرفو مثلا كل حاجه في لو كود علاش تصلح ونديرو دي موديفيكاسيون من الاحسن نخدمو بهذا لو تيب لي بحال ليكزومبل هنايا jQuery UI.css فهنا كاين دوطر فيشي كاين لو structure.css ونفس لو برانسيب هنا structure min.css فديما ملي تنشوفو هاد مين بمعنى ما عندناش ان سو دو لين كلشي لو كود كامل مكتوب في نفس لا لين وما عندناش لو كومونتير بالنسبه لو فيشي علاش يصلح لي هو لو structure.css غندير دوب كليك وغادي نديفيلي هنايا با دو باج بحال هكا ولاحظوا هنايا غادي نلقاو دي كلاس مثلا UI tool type هنا كذلك tool type هنا tabs panel هنا كذلك تابس غادي نزيد واحد شويه تنلقى سبينر غادي نرجع لو سيت اوفيسيال هنايا غادي نرجع في لابارتي ديمو ولاحظوا هنايا بالنسبه لي ويدجت شنو تنلقاو تول تايب تابس سبينر سلايدر سيليكت منو فهاد لو كود سي اس اس هو فقط لو كود سي اس اس اللي عنده علاقه مع لي ويدجت هذا هو علاش تنلقاو لو نون ديالهم في هذا المكان بالنسبه لو jQuery UI.theme.css فهنا دوبل كليك وهذا لو كود اللي عندنا هنايا لو كود CSS لاحظوا ندخل في لابارتي ديال لو تيم ندخل في هاد لابارتي ديال غالري ومن بعد UI lightness فقط كليك ولاحظوا هنا بالنسبه لا كولور داريير بلان لا كولور ديال لي زيفي الى غير ذلك فمثلا ملي تنتيليشارجيو لو فيشي تيتيليشارجي بار ديفو هاد UI lightness لاحظوا غادي نمشي لابارتي ديال داونلود غنديفيلي لا باج من كليكينا على لو بوطون داونلود فلو تيم اللي كان هنا بار ديفو هو هاد UI لايتنس فهذا هو لو ستيل ديالو بهذا الشكل مثلا تيعطي هاد لورانج وهاد لو جون او جون اورانج مثلا هاد ليفي ديال لو هوفر فلو فيشي ديالو هو هاد jQuery UI.theme.css اون كاستيون مثلا غادي نرجع غادي نفيرمي هنايا كاع هاد لي فيشي غادي نخلي فقط لو index.html بالنسبه لينا حنا عندنا فقط ان سول فيشي jQuery UI.css وهذا اللي كاين هنايا وكلشي خدام كوريكت لا جيت لهنايا jQuery اكزامبل باج خدام كوريكت يعني حتى شي حاجه ما ناقصه فيعني فين كاين يعني لو بروبليم او علاش كلشي خدام مزيان وهنايا عطينا بليزيور فيشي بالنسبه لو jQuery UI.css تي انغلوبي هاد لي دو فيشي اللي هو structure.css وهاد لو theme.css وكاو ما كنتش غادي نخدم بهاد لو فيشي خاصني ندير لو لين فير هاد لو فيشي اللي هو structure بلس هاد لو theme اللي كاين هنايا هذا هو لو رول ديال jQuery UI.css انه تيجمع ما بين هاد لي دو فيشي اللي هو لو structure بلس لو theme هذا بالنسبه لي فيشي CSS لي فيشي JS فغادي نديفيلي لا باج هنايا وعندي في هاد لي دو لين هنايا بالنسبه لو بروميي فيشي جي اس هو لو فيشي ديال لو jQuery.js هنا رجعنا في هاد لابارتي ديال التيليشارجمون قلنا مثلا انا بغيت نخدم بهاد لو جافا سكريبت او هاد لو jQuery يوزر انترفاس شنو خاصني نخدم اون باراليل مع لو jQuery هنا 1.6 فاون فوا تندير لو تيليشارجمون تيليشارجي مع لا فيرسيون ديال jQuery.js هنايا في هاد المكان en même temps عندنا un autre fichier JS هو jQuery ومن بعد UI.js هو اللي عندنا هنايا هو اللي عندنا مثلا يمكننا نديرو به هاد المسائل ديالاش مثلا كاكزومبل كليك على هاد اوبن ديالوج تيعطينا هاد ليفي ديال لا بوا دو ديالوج تتحل كليك على اوكي عاوتاني تفيرما سكون هنايا مثلا ثيرد الى غير ذلك فباش نوصل هاد لي انتراكسيون باش يمكن نخدم بهاد لي ويدجات باش يمكن نخدم بهاد لي زيفي فهنايا خاصنا كذلك هاد لو فيشي اللي هو jQuery UI.js اون ريمارك نفس البرانسيب اللي قلنا مع CSS هنايا بالنسبه لهذا وهاد لو ميل نفسه بالنسبه هاد لو ميل اللي كاين هنا لاحظوا غادي نكليكي على هذا فهنا لو كود لا تشوف بال كومونتي ولا كليكيت على هاد jQuery.min.js ما غاديش نلقى لو كود كومونتي غادي نلقى لو كود مكتوب في اون سول لين في هاد المكان اللي عندنا هنايا هذا بالنسبه لا دوزيام هنا سمحوا لي هذا بالنسبه لا دوزيام ايتاب تيليشارجمون دي فيشي بالنسبه ليتاب 3 غادي نشوفوا هاد لا بارتي ديال لو CSS سكوب باذن الله